السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هركب في شيفروليه فان 7 راكب الكاميرا دي اهي، كاميرا ليدات هركبها هنا زي ما انتم شايفين، لان في باب الشنطة مفيش مكان نهائي عشان تعدي منه الكابل. هو في مكان لتركيب الكاميرا بس مفيش مكان تعدي منه الكابل ممكن مع الوقت يتهرس، فاحنا ركبناها في الاكسدام تحت ونعدي الكابل اهو من ورا الفانوس يخش هنا. بنجيب اي سوستة معانا وندخل نعديها كده من الجنب هنا اهو، تطلع من هنا الكابل يطلع من هنا ينزل على تحت اهو، الكابل وصل لهنا اهو جوه العربية. بتجيب اي سوستة وتعدي بيها الكابل. انا بعمل السوستة افزان عشان ما تعورش الضفيرة بتاع العربية، لكن من السهل ان انا اقدر اجيب سوستة كهرباء اعدي بيها اي سلك. سوستة الكهرباء ناشفة ممكن تعور الضفيرة، الافزان تعملها سوستة، الافزان البلاستيك هتبقى حنينة على الضفيرة ممكن وما تعورش الضفيرة. ودي الشاشة اللي هتركب اهي، شاشة 7 في 1، شاشة مراية. دي الأحدث دلوقتي اللي هي 7 في 1 دي. كده احنا بنقفل بعد ما عدينا الكابل، بنقفل الفانوس مكانه اهو. لازم تقفل كويس وتبقى رافع الكابلات عشان ما تقعش بجسم العربية من تحت تتقطع مع المطبات. لازم تبقى رافع الكابلات كويس اهو. ده شكل الكاميرا بعد ما ركبت، وادي الشاشة قدام اهي، جايبة الكاميرا تمام، مفيش اي حاجة باينة، كأن الحاجة راكبة بتاعتها اهي. شيفروليه فان اهي. وادي الكاسيت بعد ما فكيناه، وادي الشاشة اهي بالكاميرا. شايفين الكاميرا شكلها جميل ازاي؟ كده احنا هنفتح الاف ام بتاع الشاشة عشان خاطر تشتغل مع الكاسيت. نجيب الرقم اللي فوق ده نظبط، نبعده عن اي محطات، يعني نخليه 885 889 886. المهم يبقى بعيد عن اي محطات، يبقى بعيد عن مثلا عن 910 او 879، تبقى بعيد عنهم. او تسيف نفس المحطة اللي فوق تسيفها تحت على الراديو على الاف ام وهتشتغل معاك. طبعا انا لاغي الصوت عشان خاطر حقوق النشر اهو. بصوا اهو 885 تحت 885 فوق، تشتغل الشاشة مع كاسة العربية. تقفل الاف ام الصوت يطلع منها، هي الصوت يطلع من الشاشة الصوت. كده احنا اطمنا على الشاشة انها شغالة تمام مع الكاسيت ومع الكاميرا. نبتدي نقفل بقى الكاسيت بقى، نرجع كل حاجة زي ما كانت بعد ما خدنا الوصلات اهو. نقفل الفيلم زي ما كان، وبعد ما نخلص نراجع على كل حاجة قبل ما صاحب العربية يمشي وتجرب كل حاجة. كده احنا خلصنا الفيديو بتاعنا في ركبنا شاشة مراية مع كاميرا ليدات في شيفروليه فان 7 راكب. نشوفكم في فيديو جديد مع شاشة جديدة مع حمادة دي جي.